اهلا وسهلا بقناة ريرو Games. اليوم راح نلعب PK XD. اليوم راح نشتري اشي بالزواهر. sorry sorry، خربت عليكم الفرحة وانتم عم بتصوروا. يا الله، اشي بجواهر. عشان الفلوس مستحيل. هذا يمكن مستحيل. لا، هذا الوحيد الجواهر. لا مش وحيد. لا، واحد، اثنين، ثلاث، ثلاث اشياء جواهر اشتريها. ايوه بشتريك، بشتريك يا حبيب قلبي. ايش بيعمل هذا بالضبط؟ ما بيعمل اشي عادي صح؟ وبقدر اشتري هاد، بصير معي 200. ونشوف 200 بقدر اشتري كل اشي. cancel طبعا، كل اشي من الجواهر راح اكون already مشتريته. طيب شوفوا شوفوا انا wow، شوف شوفوا شوفوا مليون عين. لا زي كني عندي عين، 4 عيون. النظارة. يلا هنلبس اشي رائع، يكون wow، يكون كتير wow. هنحط هاي. انا الشعر هذا كتير حبيته، بعرف ليه. بكون كلي skeleton. ايوه ايوه done. wow، يعني sorry بس boom، شكلي wow wow. طبعا wow، انا wow كل يوم. الحلو بالعكس. اهلا، انت نطتي هون. ول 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 ول، لحظة ناخد صورة، صورة جديدة. هيك وهاد خلص. okay عجيب. wait بس لحظة، يكون من هون. يلا رح نروح. اوه معي مليون vote، بقدر اشتري كله تقريبا اذا كفى الفلوس. لا ما بقدر، بقدر اشتري كل الجواهر. يكون ما بقدر اشتري ولا اشي بجوهرة. wait هذا كم ضايل له؟ okay يعني تقريبا بكرة رح يخلص day 1 بس. لا يمكن day 1 ويوم نص يوم، يعني يوم ونص. ايوه يوم ونص. ايوه اليوم 24 ساعة. wow رياضيات. نعمل لك like، already عاملين like. okay بقدر اروح هون. والله هذا الدرج والله حلو. ايه حلو. هون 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 نشوف هون شو هاد، شو؟ حلو هاد، حلو هاد، حبيت هاد كمان. ما بعرف اذا معي اياه. لا يمكن معي اياه. درج هون وهون هون. wait video، wait بدي بتحكي video game. ايوه video game. ايوه ايوه نحن عم نتصور بيتك. yep ايوه boom. نطلع من هون. ال هذا ال ايش ال؟ لحظة شو هون؟ Hello Kitty. ايوه عجيب، فقدت اشي تاني. حلو. لا boom. اخ بيتي والله كله هالوين. وي okay وين نحنا، وين نحنا رايحين؟ wait wait. ما بقدر. خليني بس امسك حيواني. أوب، وين نحن؟ oops oops wait، بوم، نعمل glide. هنروح على البيت. صح، بس بقولكم هاي النظارة مش اشي اساسي ابدا. في بنت واحدة لابسة نظارة، wait، اهم نظارة في العالم، اي اشي لازم نلبسها هي هاي، اهم شي. هذا كان حسابي الشكل القديم. انا مش عارفة، مش متذكرة فكرة شكلي القديم. تعالوا نلبس شكلي القديم. okay، هاي. والشعر اللي اخذ اكثر من مليون سنتين عشان اجمع. و هاي ال boot، ال boot والله ناسي ال boot. هاد لا اشي ثاني. ناسية كتير ناسية. انا بتذكر كنت البس هاد، ما في اشي من هون. بتذكر كنت بلبس هذا الاشي. في شي مختلف، ايش هو؟ هذا مش حسابي هاد. وفي شي تاني، ال boot مش مستحيل هو. اشي من ال pink، ال pink، ال pink. مستحيل هاي التنورة، مستحيل. هادي، ايوه ايوه هادي، هادي ال boot. ابدا انا مش من يعني انا ما كنت لابسة هاد. ما في كان في هالو كيتي اصلا، ما في كان تحديث هالو كيتي. كان لابسة اشي تاني ما بعرف شو هو. ممكن هدول الحذاء. ايوه هذا الحذاء، هذا شكلي القديم، شكلي القديم يا حبيب. وي موبايلي علق بايدي. الشكل القديم مستحيل هيك. ابوم. بس تغيير الشكل الآن وبسرعة قبل ما أفارق الحياة. هذا أحسن إشي، هذا الشعر، هذا الإشي كتير حلو. أصير أصلع. لا هذا أول إشي، اللون والشعر هذا أول إشي، تاني هاد، تالت هاد، رابع هاد. أيوة البلوز، البلوز، البلوز. هناخد هاد و حلو هاد، colorful، حلو كله ألوان. شو هاد؟ لا اشي بجيبه هلا، شكرا. اشي بفلوس، okay. لحظة، في هاد، مين احلى، هاد او هاد؟ هاد، هذا لا، هذا بجواهر، لا شكرا. اذا ضل معنا جواهر لما نشتري الباقيين هدول. لا بشتريك انت. هذا كتير حلو، حبيته. رح ناخد هاد، ايوه هاد، رح نحط هاد. ولحظة، ال boot، ال boot، ال boot هاد، والورا ظهرنا الاشي الجديد اللي اشتريناه. okay، wow wow، العالم كله هون. شكرا، سامحوني. ايه في حدا ببيتي؟ ما حدا يكون ببيتي. ليه الناس ببيتي؟ ببيتي، ببيتي عادي. ناخذ لقطة جولة في بيتي الجديد. هذا أخذ، ما بعرف، خدت يمكن أكثر من سنين، فيديوهين تقريبا. أيوة هذا مليون جبت منه. هذا ندمت إنه أنا جبته، هذا مش ندمانة. هذا أبدا أبدا كتير رائع، مليون حمام. هذا بعرف إنه بيعمل، أها عجيب. والله عجيب. مليون كرسي وكرسي، طاولتين بس. هذا بس صار قديم، so حطيت بالزاوية، حطيته بالزاوية عشان صار قديم وما في اشي صار منه حلو. لا مش هاي الدرجة، مش هاي الدرجة. وهون هذا احلى مكان على فكرة. هون كمية طنجرة يا حبيبي، علق بايدي يا حبيب قلبي. هون ال Hello Kitty والاشياء العادية. هنا مليون حمام. مليون اشي من الاخطبوط هاد. هون قسم المصاص الدماء. هون اشي عادي كتير ممل. هون وريتكم اياه. هلا هون هذا مكان احسن اشي مكان، هذا تخت wow. وهون مكان حطه على برا البيت، ما بقدر اطلع البيت. طيب okay، خلاص ما بعرف ليه بس هذا الاشي علق بايدي. wait هغير شكلي. wait wait، wow في YouTuber. wait wait نشوف. ما بقدر اروح. ليش؟ نشوف هون. ليش ما ببين ال YouTuber هون يعني؟ ما هي YouTuber. طيب نروح على بيتها. الروضة. ما بعرف شو هذا، ما بعرف مش YouTuber، ما بعرف، مش فاهمة أنا أبدا. YouTuber بس وينها؟ شو أول مرة أشوف YouTuber بختبئ. نشوف. شو هاد الفوق هاد؟ بقدر أكبر الصورة؟ لا. What is this thing? شو هاد؟ ناخد هاد. شو هاد؟ خلص. شو هاد؟ شو هاد عن جد؟ شو هاد؟ بيت. oops. اعرف وين ال YouTuber مختبئ. اول مرة اشوف YouTuber مختبئ بهاي الدرجة، خايف من حد ما بعرف. okay كتير عادي. راح يروح من الايدي. ايوه اخيرا، الحمد لله الحمد لله عملت visit، الحمد لله. ايوه بس شو هاد؟ حاسة بس الاشياء الاغراض هذه بس بتنفع بال، ما بعرف. هون في اهلا اهلا اهلا. تكتبي مجموعتك، انا بس هو قاري الحمد لله. wait good، انتي fine؟ okay ماشي. ما بفهم شي. please شو خدي. okay بوم. بقول لك follow me، ليش ما عم تقبلي؟ شو طيب ما بعرف شو عم بصير، ما عم بفهم شو عم بصير ابدا ابدا ابدا. مخي ما عم بيستوعب. لفوق هون. oh معك ال Hello Kitty، والله بلبس معك. يلا تعي البس معك والله. بم. يلا نشوف اي بيت حدا اشياء ال Hello Kitty او هاد. اخ مش فارقة معي. وهون كله Hello Kitty صح؟ لا مش صح، غلط غلط، 100% غلط. بوم. عندك like، عاملة like already. راح اروح على البيت، شكرا. لازم نروح على البيت، لازم نكون متطابقين مع البيت يا حبيبي. كله Hello Kitty، يا سلام. والهذا شفت البيت عجبني، بس حاسة تغير ال Hello Kitty، يا الله wow. بس ما حاسة فرق. بس ايش ال snake اللي بطلع منه مي؟ ولازم فوق، ايوه لازم نصيحة اشتروا كتير كتير من هاي الطناجر، كثير، ما هو راح يروح كثير كثير. جيبوا من هاي الطناجر، جبت مليون منها عشان ما انساها. والله حلو كله Hello Kitty، مناسب معي. وه ليه في ناس بيعيطوا؟ انا حطها من هون. وي لا شو، لحظة لحظة لحظة، شفنا هاد؟ ايوه شفناه، لا شفناه وحبيته، حلو حلو كتير حلو. هذا بيت معه كله. هذا كان يحكي لنا follow me على فكرة، هذا بيت كان يحكي لنا follow me عن جد، مش متذكرة بس يلا، ونشوفكم في الفيديو الجاي. Bye.